معكم نور ام عبر مواقع التواصل الاجتماعي ونور الهدى بوحاليزه في الحقيقه. Franchement ça va، كل نهار ونهارو. Est-ce que يغلبك ولا لا؟ ما يغلبنيش، non. انا من بين الناس اللي ما نجوع، ما يغلبني رمضان، العطش ça dépend، اذا كاين سخانه، اذا ما كاش، mais sinon dans l'ensemble top. Les journées ديالي، شوف، انا في رمضان je suis très productive، c'est-à-dire نوض بكري، ما كاش grasse matinée، ما تكزيستيش عندي. Déjà عندي ثاني زوج دراري، تما لازم الصباح نوض نوجد لهم goûter ديالهم وكاع، كي على بالك نحطهم في l'école، ومن بعد نروح نخدم ce que j'ai à faire، نعاود نولي ريكوبيريهم، بعد ندخل لدار طياب ومن بعد نخرجهم. Programme شويه chargé، mais sinon le plat préféré ديالي في رمضان، bon، هو ماشي vraiment plat، mais انا نحب شوربه فريك. Pour moi la base c'est شوربه فريك. Après نحب المتون sauce blanche. اوه، شوف، ما نجي ندخل ولادي وندوش لهم ونحطهم يرقدوك وخلاص كلش، نكون انا تحت موراهم، مانيش نقدر نشوف والو والو. Pour l'instant رانا مع l'émission ديالنا اللي هي Talk نسوان عبر قناه الحياه اللي تجي chaque week-end، donc هذه رانا نخدموا عليها en ce moment. Plus اكيد كاين محتوى chaque fois جديد عبر المواقع ديالي وخاصه على صفحه الانستغرام. يعطيكم الصحه، les questions ديالكم كانوا خفاف، ونقول لكم صحه رمضانكم وصحه عيدكم اذا ما تلاقيناش. حتى المتابعين تاع المنصه نقول لكم صحه عيدكم انتم ثاني. ربي ان شاء الله يخلينا ملمومين ويدوم علينا ويديم علينا الفرح يا رب. سلام.